خلاص. شباب القناة فاضية، تعاونوا على حساب مع بعض. جايين على قزرتين يا الله. الله مو باليهم. منين هم؟ اسألهم فواز منين؟ ها؟ اسألهم منين هم؟ هذول ماردين يقولون. اخوي صارنا هون 3 سنين بتركيا، جينا من سوريا كنا نشتغل نفس الصنعة هاي، خبز تنور كمان، وهون عم نخبز الحمد لله. صارنا 3 ايام فاتحين هون والحمد لله شغالين وعين الله علينا. ده نان بينج ورقة. الحمد لله هون وضعنا كويس الحمد لله، كأننا قاعدين ببلدنا يعني الحمد لله. ابي نانو نان تنوري از سوري از تشيك وتركي از تشيك تمام. وإيش باشا الحمد لله. شلون شكر. عادي عادي.